هذه هي قبة الصخرة. طبعا عشان يكون معروف هذه هي الصخرة. هذه الصخرة معلقة في الهواء طبعا، وهذه القبة. الحين هان في مطرح قدم النبي عليه الصلاة والسلام، ما زالت عطر حتى اليوم، كل واحد بيحط ايده بالشم. مكان قدم النبي عليه الصلاة والسلام، طبعا مكان قدم النبي عليه الصلاة والسلام عطر. ننزل تحت الصخرة. هاي الصخرة، هذا بنزل تحت الصخرة. نساء على الشمال ورجال على اليمين. اللهم صل على سيدنا.